ملعب الانبعاث للتحضير لقمة أدرار. أبناء طالب يبحثون عن النقاط الثلاث أملا في تسلق سلم الترتيب العام وإسعاد الآلاف من العشاق الذين حجوا صوب أكادير كعادتهم، فهم جند أوفياء يعشقون القلعة الحمراء. الفريق الوداد الان جاهز، هو كان دائما جاهز لا من الناحيه الذهنيه ولا التقنيه. اللي كان في ضد نادي كونادري كان عنده واحد الخلل بالطبع تقني وسط الميدان. نظن ان رجوع كوني غيعطي ديك لاستابيليتي ديال ميلو تيران. المقابله غتكون صعيبه الفريق اللي صعب المراس في الميدان ديالو. بطبيعه الحال اولا فانا يعني فخور بوجودي هنا في الوداد. رجعنا الوداد باش نشتغل في الفريق اللي كنبغيو والفريق اللي كنحبو والفريق اللي كنعشقو. ثاني الان كمساعد المدرب طليب. فبطبيعه الحال فالوداد الرياضي ولا فالكل خصو يعرف بان الوداد فريق كبير، ودائما الفرق الكبرى كتلعب دائما على جميع التطورات، لان هذه خصها يعني نكونوا عارفين، نكون عارفه الجميع. اللاعبين كلهم واعيين بالمسؤوليه وبالدعم ديال الجمهور فريق الوداد البيضاوي. ان شاء الله هذه المقابله نتمنى من الله باش نسكيو فيها 3 نقاط باش تعطينا الصداره، ولا داعي لتضييع النقط في هذه المقابلات الاياب. نتمنى من الله ان شاء الله باش نفوزوا في ال3 مقابلات اللي عندنا. بدأ العد التنازلي لقمة أدرار، وفي الطريق إلى الملعب جحافل من الأنصار لا هم لهم سوى مساندة الحسنية ودعم الوداد في رحلة البحث عن اللقب الغالي، والصورة خير دليل وبرهان على حب صادق. داخل الملعب صورة أخرى، الآلاف من أحباء الحسنية بمختلف انتماءاتهم زينوا المدرجات وأطلقوا العنان لصيحات التشجيع والمؤازرة، وعلى منوالهم نسج أبناء الوداد الذين أكدوا من جديد أنهم معادلة صعبة في المشهد الكروي المغربي. قبل دقائق معدودة من اللقاء وفي غرفة تغيير الملابس، رفاق حيسا عقدوا العزم على الانتصار، وبملء الفيه قالوها: اليوم حان موعد الاحتفالية الكبرى في ملعب أدرار. قبل صعبة لأن الفريقين يعني كيتصدروا الترتيب في فريق الوداد يعني كتوصلوا نقطة على فريق حسنية أكادير. كنتمنوا ان شاء الله يعني اليوم بافتتاح ملعب أدرار في اول مقابله ديالو في البطوله الوطنيه وامام الجماهير ديالنا ان شاء الله نحققوا الاهم هو 3 النقاط. جبدتي ملعب أضرار الحمد لله، هذا نقدر نقول لك واحد لو بليس تزاد في البطوله ديالنا وتزاد عند اللاعب المغربي، لان كيف ما سبق لي صرحت بانه اللاعب المغربي قد ما كانوا لي كونديسيون كبار، قد ما الاجواء تاهي كبرات كيكبر معاها. وكنتمنوا من الله هذه المقابله تبين بانه راه لان ما بقاش عندنا عذر، لان هو الملعب كاين، ارضيه جاهزه، خصنا حنا نبينوا على مؤهلات. قبل صافرة البداية ألترا إمازيغن وريد ريبلز وبريشة فنان يكتبون أجمل عنوان للحسنية، قاطرة الكرة في جنوب المملكة الساحر. أما في الجهة المقابلة فوينرز تجندوا وقطعوا مئات الأميال يجددوا الولاء والانتماء لجيل الرواد الذين وشموا اسم الوداد في الذاكرة الكروية المغربية. بدأ اللقاء وانتهى بفوز غزالة سوس وبهدف المتألق كواكو الذي هز شباك المياغري ذهابا وإيابا، هدف منح الحسنية نقاطا 3 وفرحة تاريخية جعلت من هذه القمة الكروية احتفالية لن تنسى. فالحمد لله نشكروه، فقمنا بالواجب اللي علينا، ونشكروا هذا الجمهور اللي حضروا ساندنا. فاحنا قدمنا اللي علينا كما قلت، ومقابله كانت قويه كما شاف الجميع. فالحمد لله هذا الانتصار خلانا نتصدروا المركز الثالث، فكنديو هذا الانتصار للجمهور ومزيد ان شاء الله من التالق. يعني كيف ما كتشوف هذا الملعب جميل، الملعب الكبير اللي كنتمناو يكون في كاع الملاعب في المدن المغربيه. الحمد لله دخل علينا فعل الخير وربحنا 3 نقاط، وان شاء الله البطوله مازال قدامنا، وان شاء الله نحصدوا نقاط اخرين ان شاء الله. ربما التخوف ديالنا اللي كان هو من الفتره الكبيره اللي توقفت فيها البطوله، خفنا يعني نفقدوا مجموعه من المقومات، ولكن الحمد لله اليوم يعني مجموعه شابه يعني بينات بان الفريق يعني مازال يعني في النتائج الايجابيه اللي حققها في المرحله ديال الاياب. كنظن باللي فريق ديال حسن أكادير بهذا الانتصار هذا وبهذا الملعب هذا الجديد ومع هذا الجمهور الكبير ان شاء الله
غادي يقدر يكون الكلمه ديالو ان شاء الله في هذا الموسم هذا. النتيجه الحمد لله غادي تعطينا واحد المعنويات كبيره ان شاء الله اللي نزيدوا نتقدموا في سلم الترتيب ان شاء الله. Oui, c'est un plus. Il faut le dire que les Hassanias avaient l'habitude ces 2 dernières années de jouer le bas du tableau. Là, on veut tout faire pour amener un peu la joie dans le cœur de tous les sporteurs du club. Donc, ça passe par ce genre de performance. Il faut faire de gros matchs contre toutes les grandes équipes. Le Wydad, c'est une grande équipe. Le WAC et le Raja aussi, c'est une grande équipe. Aujourd'hui, on arrive à battre les grandes équipes du championnat. Donc, je pense qu'on peut jouer une bonne place. الفرحة إذن سوسية والحزن ودادي. وفي الندوة الصحفية عبر طالب عن أسفه للنتيجة المسطرة التي جاءت بسبب تشويش متعمد تعرض له الفريق منذ أيام. طالب أقر بأن العمل في ظل هذه الظروف لن يجدي نفعه والوداد هو الضحية. كانوا خصهم ما عندهمش البال للدرجه الاولى فانا خص مواجهه اوراق تقنيه ونفسيه ولا سيما نفسيه لان لو دخلتي دابا المسبح سوداء عند المدارس كلشي مشيت بهم مزيان هذا شيء اثر سلبي لا في اللقاءات ولا حتى في خارج الصوب الرياضي خصنا نسبوا نكتبوا جميع اللاعبين وخصهم يديروا لي باسويتي. انتهت إذن هذه القمة الكروية بنهاية سعيدة للحسنية التي ستبحث رفقة مديح عن بوصلة الألقاب، فيما عاد الوداد للبيضاء بحثا عن لملمة أوراق بعثرت والمتهم مجهول ولو إلى حين.